وصلني معك. وين؟ قدام شوي. أنت وش جابس في الخلا هنا يا خالة؟ ما تسمع صوت الذيابة؟ ما عاد بعد ذيابة. الظاهر انهم راحوا خلاص. وقف قدام، هنا هناك هناك وقف. ابشر ابشر، اوقف هنا خلاص. اي طيب. اي هنا هذه فينا. وقف خلاص وقف. طيب الحين اوقف. شكرا، انقذت حياتي. العفو، ما سوينا شيء. خلاص امشي. دقيقة، لازم اكافئك. ما يحتاج، انا بستر. خذ، ازرع هذه، راح تنبت لك احلى نبوت سيف ما قد ذقته بحياتك. فاضي انا. وش قلت؟ لا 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 لا، انا اصلا اموت في نبوت سيف، احب. حتى ابوي كل يوم ياكل 10 15 تمره. خلاص اخذها من البيت. شكرا، ما قصرت والله يا خالد. اخذتها. تبيها تنبت ذهب؟ يا عامر، غير صوت الغاز. سمي با. هذه دبة الغاز اللي رجعتوني من آخر الدنيا علشانها. عسى ما خربنا عليك الكشتة بس. لا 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 عادي، تمرون أمر. وش ذي الريحة؟ مو عاد ريحة، يمكن الغاز في تنسيم. لا، ما هي ريحة غاز، هذه تشبه ريحة الذهب. ذهب؟ النخلة.